السلام عليكم كبيدات ومرحبا بكم في اول فيديو ديالي على القناه ريتا شانيل. فتحت هذه القناه باش نشارك معكم الوصفات اللي كندير واللي مجرباهم واللي ناجحين 100%. وبلا ما نطول عليكم المطلوب منكم ديروا ابوني وديروا جيم باش القناه ديالنا تكبر ونزيد ديما ان شاء الله نعطيكم الجديد. اليوم جايبه لكم الوصفه اللي كتقوي الشعر وكتطولو وما كتخليهش يطيح و ميم طون كترطب الزغبه، واللي عندها الزغبه ديالها متجعده بحال هكا كتردها ملسه ورطبه. عندنا زريعه الكتان. المهم راه كلشي كيعرفها، يمكن كاع المغربيات كيعرفوا شنو هي زريعه الكتان. زريعه الكتان الفوائد ديالها كثيره للشعر والوجه والتجاعيد. المهم انا اليوم غندير لكم الوصفه ديال الشعر. المهم انا غادي نوريكم كيفاش غادا ندير. غنشطو على حساب نتوما، على حساب شعركم، على حساب الطول وعلى حساب الكثافه. انا غير بغيت نوريكم ودرت هاد الكميه اللي قليله بزاف. خصكم ديروا اكثر من هاد الكميه. المهم على حساب اللي شعرها خفيف، اللي شعرها قوي، اللي شعرها. غنشطو هادي غنديروها في كاسرونه، نسيتو عليها. انا درت هاد الكميه غادا ندير فيها كاس ونص ديال الماء. كيف ما شفتوا انا درت ديك الكميه ديال زريعه الكتان وزدت عليها كاس ونص ديال الماء. مهم كيف ما كتشوفوا انا درتها فوق البوطه، هذيك الكميه ديال زريعه الكتان وزدت عليها كاس ونص ديال الماء ودرتها فوق البوطه. غنخليوها فوق البوطه حتى تولي لنا على شكل جيل، حتى نلاحظوا ولات تتولي تبخ، كنقولوا حنايا تبخ، تتولي على شكل جيل. المهم كنبقاو نحركوها شويه شويه حتى تولي لنا على شكل جيل. هانتوما كيف ما كتشوفوا انا كنحرك فيها، حركوها غير باش ما تلصقش لكم. بقاو تحركوا فيها هي كتطبخ وانتوما كتحركوا. هانتوما شوفوا كي ولات. خصنا نبقاو دايرينها فوق البوطه حتى تولي بحال هكا على شكل جيل. دابا غادي نصفيوها، غادي ناخذوا الجيل ديالها وغادي نخليو الزريعه. كما كتشوفوا جبت باش نصفيها عندي هنايا زلافه، وخصكم شي توب فهمتي نيلو فحال لي باط، مهم فحال شي حاجه تصفيو بها. انا خديت واحد التريكو عندي ما بقيتش كنستعملو، ما بقيتش كنلبسو. ها هو كيف ما كتشوفوا هذا غادي نصفي به. انا غادي نوريكم الطريقه كيفاش تصفي. كتحطوا بحال هكا، كتهزوا هكا. سمحوا لي راه ما كانش كيبان مزيان راه. وعندكم سخونه خليوها تتبرد شويه راه تحرقكم. المهم نتوما غتخرج لكم كميه اكثر من هذه الا زدتو بيان سور في الكميه ديال زرع الكتان ديال الماء. انا درت غير شويه باش نوريكم. ثقوا بيا البنات، هاد الوصفه اقسم بالله حتى مجربه وفعاله 100%. مجرباها انا بنفسي، كنديرها لشعري كل سيمانه فاش كنبغي نمشي للحمام كنديرها، كنبيتها في شعري، كنخليها تبات في شعري وكنمشي للحمام. هانتوما شوفوا البنات كتشدوا بحال هكا وكتصفيو. وعندكم راه كانت سخونه تحرقكم. شفتوا كيفاش كيخرج داك الجيل، كيفاش كيخرج داك الجيل ديالها. بحال هكا البنات. هنا البنات ساليت التصفيه ديالها، صفيتها. ها شنو طافني، ها هو الجيل. هذا هو الجيل اللي كديريها للشعر ديالك. شفتوا البنات هاد الجيل كتشدي شعرك كتقسميه بحال غادا تصايبيه بالسوشوار، كتقسميه لتحت شويه، كديري الجيل كتجبدي مزيان الزغبه. ما حنتك نتي كديري هاد الجيل وانتي كتجبدي الزغبه ديالك وتبقاي غدا تاخدي بشويه بشويه حتى ديري شعرك كامل.
باتوا بها سمحوا لي، باتوا بها البنات. ما تخافوا من والو، قسما بالله حتى انا مجرباها على شعري، كنديرها كنبات بها، والغد كنمشي الحمام كتعطي نتيجه رائعه. اما هذا البنات، هاد الزريعه اللي بقات هذه هي اللي صفيت وخرج منها هاد الجل. هذه كدار الوجه ولا اليدين بحال هكا، كطبقي على وجهك وعلى يديك، كتخليها شي 30 دقيقه، تخليها نص ساعه على وجهك ولا على يديك بحال هكا. كتصفي الوجه وكتنقي وكتحيد حتى التجاعيد التكماش اللي كيكون في اليدين ولا كيكون في الوجه. ايوا البنات، وصلنا لاخر الفيديو ديالنا، وكنتمنى يكون عجبكم هادشي، وكنتمنى تجربوها وتخليو لي النتيجه في الكومونتير. وكنطلب منكم ديروا لي ابوني حتى القناه مازال جديده، وجيم باش تكبر القناه ديالنا ان شاء الله، نبقى ديما نعطيكم الجديد. خليتكم على خير البنات، وكنتمنى تجربوا هذه الوصفه وتردوا عليا.